السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا في قناة المرأة والمجتمع. أهلا مجددا بكم على قناة المرأة والمجتمع. الوزير الخلفي يؤكد أن الكل سيتوصل بمنحة الدولة، كل من توقف عن العمل في القطاع غير المهيكل، سواء كان عنده رميز أو ليس عنده رميز. وبالنسبة للناس الذين لا يتوفرون على رميز، أسبوع تقريبا سيتم الإعلان عن المنصة الإلكترونية للتسجيل. فلنبقى مع ما قاله الوزير الخلفي. ديال الرميد ما فيهمش هذاك الرقم تماما. لهذا خرج وزير الماليه والموقع ديال وزاره الداخليه راه خرج واحد النموذج تطبيقي، الرقم ديال التغطيه الصحيه اللي كاين تحت الصوره ديال رب الاسره، لان هذا تضامن مع الاسر. اذا خرج هذاك التوضيح على اساس اثنين الناس يصيفطوا واحد الاس ام اس من التليفون اللي صيفطتي منه هو التليفون اللي غادي يجيك منه المحفظه الالكترونيه، تجي فيه المحفظه الالكترونيه، واللي يمكن ليك تاخذ المقابل المالي ديالها من اي بلاصه فيها الكاش. يعني يمكن لك تمشي حتى المحطه ديال الوقود وتوريهم هذاك الشيء وتاخذ المقابل المالي، باش نقلوا الامكانيات الحاله الزحام، لان راه عندنا تجربه ديال التيسير فاش نجمعوا في بريد المغرب. الان لا، دارت واحد المنظومه اللي هي ميسره، كاينه باز دوني كبيره، لانك انت فاش ترسل هذاك الرقم ديال التغطيه الصحيه غادي توقع العمليه ديال التتبع ديالو، لان كاين واحد القاعده معلوماتيه ضخمه. ولكن الفلسفه الاساسيه هو ان واحد عنده الرميد، جوج توقف على العمل بسبب الفيروس ديال كورونا، الدوله ديالو ما غاديش تنساه او تخلى عليه. غتبقى لنا واحد الفئه اللي مساكن ما داخلينش في الرميد راه مسجله فيه مجموع المسجلين 12 مليون، ما يعادل 4 مليون ديال الاسر، هذا هو التقدير يعني كمتوسط. ولكن في المقابل كاين عندنا واحد الفئه اللي ما عندهمش الرميد، ما مسجلينش في الرميد، كاين عنده واحد الدخل اللي هو كبر. هاد الفئه هذه ما عندها رميد، ما عندها سنسس، حتى هي ما يمكنش نتخلاو عليها. وراه ان شاء الله المنصه الرقميه في مبدئيا نهايه الاسبوع المقبل، يعني الجمعه مثلا، غادي تكون هذيك المنصه موجوده باش الناس يديروا التصريحات ديالهم. فاش يحطوا التصريحات ديالهم يتمكنوا انذاك من انهم يدخلوا في المنظومه ديال الدعم اللي غتكون شهر ابريل وماي ويونيو، 3 شهور بواحد المجهود كبير. اذا عطيتي تفسيرات اللي هي مهمه بزاف ديال الرميد ما فيهمش هذاك الرقم.